السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة كويزين دو سيدياتي. اليوم جيت نحضر معكم واحد الوصفة اللي سهلة بزاف، ما كتطلبش لينا مجهود باش نحضروها وكتحضر في وقيته اللي قليلة بزاف وسهلة. هاد الوصفة هي لي كيش مالحين بلا بات فيتي. لهاد الوصفة غادي نحتاجو لا بات فيتي نص علبة، ولكن شاركت معكم العلبة ديال لا بات فيتي اللي كنستعمل، غير نص ديالها كافينا، والدقيق البيض باش غنسرحوا الورقه، ومن طبيعه الحال المدلك اللي غيعاوننا باش نسرحوا لاباط فيتي ديالنا، ومن طبيعه الحال الليمون. انا عندي هاد الليمون الصغار اللي كيتحلوا من التحت، وقطعه اللي غنقطعوا بها الدوائر اللي غنديروا بهم لي فون دو كيش. على بركه الله نبداو في التحضير ديال لي فون دو كيش ديالنا. اول حاجه كنبداو بها هي اننا كنسرحوا لاباط فيتي فوق من سطح العمل، كنرشوا دقيق البيض وكنبداو نسرحوا في لاباط فيتي ديالنا. انا شويه باقي لاباط عندي شاده، على وديت هادشي علاش ما غاديش تطلق ليا دغيا. مهم ماشي مشكل، كنبقاو مسعفين معاها بشويه بشويه حتى كنطلقوها، ومن بعد ما غنطلقوها غنقطعوها لدوائر بالقطاعه اللي شفنا اللي دائريه. انا نستمر في التسريح ديال العجين المورق، ونتلاقاو بعد لحظات. بعد ما سرحنا العجين ديالنا غادي يكون السمك ديالو على قد كيف ما كتشوفوا في لا فيديو. كناخذوا القطاعه ديالنا وغنبداو نقطعوا دوائر. هاد لاباط فيتي غتخرج لينا واحد 9 القرص. كنقطعوا دوائر، وملي كتشد لنا العجينه كنعاودوا نجمعوها بيدينا وكنسرحوها بالمدلك، ونعاودوا نقطعوها حتى كنساليو العجين كله. كيف ما قلت لكم نص باكيه، الباكيه راه كيكون فيها 500 غرام، النص اللي خدمنا به راه 250 غرام. هذاك النص كيخرج لينا 9 ديال لي ميني فون دو كيش، 9 دوائر. غنبدا نلبس هادوك لي مول ديال لي فون دو كيش، غنلبسهم بهذاك العجين اللي قطعت بهذوك الدوائر. كنسرحو كيف ما كتشوفوا في المول، وكنحاول نضغط بالصبع ديالي على الجوانب باش نزل لينا العجين للجوانب لتحت، وهادوك الشياطه اللي الفوق غادي نسرحوها من الجوانب ديال المول كيف ما كتشوفوا، وكنبداو نقطعوها بيدينا. ما نحتاجوش نديرو المدلك باش نقطعوها، غنقطعوها غير بيدينا لانه كتكون عجينه قليله اللي شيطه. كيف ما كتشوفوا كنبدا نضغط بصبعي بحال هكا باش كنحيد هادوك الزوائد اللي كيشيطوا لينا من العجين. كنستمر على هاد الشكل، ونتلاقاو باش نشوفوا الحشوه اللي غنعمروا بها هاد لي فون دو كيش.
عندنا هادوك لي فون دو كيش لا بات فيتي ديالنا بالعجين المورق. كيف ما قلت لكم كتجي 6 9 ديال لي فون دو كيش. انا عندي غير 6 ديال لي مول، دونك خدمت ب6 وهادوك الاخرين خليتهم حتى خدمت بهم من بعد. غادي نبداو نعمرو في هاد لي فون دو كيش. الحشوه اللي توفر عندكم في البيت، انا توفر عندي الجبن الفرماج البيض، انا كنخدم بهذا الجوده كيعجبني. عندي لا تخويط اللي قطعتها لطريفات، تقدروا تستعملوا الطون، طريفات ديال صدر الدجاج، طريفات ديال الكفته اللي بغيتو. ومن طبيعه الحال الزعتره اللي غنسمو بها هاد لي كيش ديالنا. اول حاجه كنديرو هي غادي نشدو لي مول ديالنا وغادي نبداو نحطو هادوك الطريفات ديال لا تخويط في وسط لي كيش، كنوزعوهم على كاع لي مول. من بعد ما وزعنا هادوك الطريفات ديال لا تخويط على كاع لي مول ديالنا، غنبداو نوزعو في الزعتره فوق في وسط هادوك لي مول. كنحطو في كل مول شويه ديال الزعتره باش كتنسم لينا وكتعطي مذاق ديال لي كيش، وحتى كتعاوننا على الهضم. كنستمر انا في وضع الزعتره على كاع لي مول وفي كاع الحشوات، وكنتلاقاو باش نضيفو الفرماج البيض. من بعد ما وزعنا هذاك الزعتره على كاع لي مول، غنبداو نضيفو الفرماج البيض. كناخدو معلقه صغيره وكنبداو نهزو غير الطرف ديال المعلقه، هو اللي غادي نحطو في كل فون دو كيش. انا درت 3 ديال الطريفات في كل كيش. تقدروا تزيدوا كيف تقدروا تنقصوا نتوما، كل واحد كيفاش كيعجبو، واش يحسب الفرماج كتير او لا قليل او لا معتدل. انا هكا كيجيني مزيان، لانه كيجينيش داك المذاق الفرماج كتير في الكيش، لانه اصلا غادي نديرو لاباري ديالنا اللي غنديرو فيها البيض والحليب. هكا كيجي خفيف وكيجيو حتى في الهضم ديالهم كيكون سريع. كنستمر انا في وضع الفرماج الابيض على هذا الشكل كيف ما قلت لكم، غير الطرف ديال غير الراس ديال المعلقه الصغيره هو اللي كنهز وكنحطو في الفون دو كيش. وغادي ندوزو دابا باش نبداو نصاوبو في لاباري اللي غنعمرو بها لي كيش. كنحتاجو الاناء طبعا والحليب اللي توفر عندكم في الدار، والجوج بيضات، ومن طبيعه الحال الابزار اللي غنسمو به لاباري ديالنا. الملحه كتبقى اختياريه، لانه انا درت هذوك لا تخويط شويه مالحه مع الفرماج الابيض. المهم نتوما عينكم ميزانكم، على حسب درتو الطون نتوما ما تحتاجوش ديروا الملحه، وهكذا على حسب نتوما اشنو درتو. في اناء غادي نوضعوا جوج بيضات وكنضيفوا ليهم قياس كاس لارب ديال الحليب. انا ما احتاجيتش نعبر الحليب في كاس، ولكن القياس اللي قلت لكم راه هو هذاك كاس لارب. كنضيفوا الابزار لهاد العناصر وكنبداو نحركوا فيهم مزيان حتى كينسجموا لينا مع بعضياتهم. والابزار كيف ما قلت لكم كيبقى على حسب نتوما الكميه اللي كتبغيو، واش بغيتوهم حارين او غير نسم لكم هذاك لاباري ديالكم. كتديروا الجهد اللي كتبغيوه نتوما. كنحركوا هذوك المكونات مزيان حتى كينسجموا لينا مع بعضياتهم، وكناخذوا لي مول اللي صوبنا فيهم لا بات فيتي مع الحشوه، وكنبداو نوزعوا هذاك الخليط ديال البيض مع الحليب مع الابزار في لي مول. ما نعمروهمش بزاف لانه باقي كيتنفخوا في الفران. كنعمروا غير القياس حتى كنساليو هذيك الكميه اللي عندنا.
المهم كنديرو في كل كيش غنديرو واحد الكميه وكنبقاو كن نوازنو في هذاك لي مول كلهم اللي عندنا باش يجينا قياس واحد في كاع لي كيش. غنستمر انا في التعمار ديال هاد لي كيش كيف ما كتشوفوا. حتى كنعمر كلشي وكنبقى نزيد كل شويه في كل وحده باش يجيوني كلهما فيهم نفس القياس. كيف ما كتشوفوا من بعد ما وزننا كاع القياس ديال لي كيش كلهما، غادي نجيبو شويه ديال الفرماج محكوك. كل واحد يستعمل الفرماج اللي عنده اللي توفر عنده في الدار. انا توفر عندي فرماج الاحمر محكوك. غنحطو في كل كيش واحد الكميه كيف العاده. غادي نوزعو على كاع لي كيش ومن بعد غنبداو نوازنوهم باش يجيونا كلهم فيهم نفس المقدار ديال الفرماج. كنوزع الفرماج على كاع لي كيش وكنمشي نشعل الفران على درجة حرارة 200 درجة. كندخلهم هما وكنشعل عليهم غير لتحت حتى كيبانوا ليا راه بداو كيتنفخوا وكيتحمروا من الجناب، وكنطفيه لتحت وكنشعل عليهم الفوق باش يتحمروا. انا دابا غادي نمشي ندخلهم للفران ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هذا هو الشكل النهائي ملي كيخرجوا من الفران. هما راه كيتنفخوا كيهبطوا فاش كنخرجوهم، معليش كيجيو لذاذ بزاف وهشاش وكيجيو منفوخين مفشين من الداخل. كنتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا باللايك وبلي كومونتير ديالكم وما تنساوش تابوناو لاشين ديالي. الى فيديو مقبل ان شاء الله.